السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو دا تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس هذا. في لا فيديو اللي فات درت معكم هاد لا بروبريتي هادي افيك ديمونستراسيون ودرت معكم هاد لابليكاسيون هادي. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لا سو بارتي بتيت سي اللي هي غنديرو فيها لا سوم اي البرودوي دو سوليوشن دو اون ايكواسيون دو سكون دوغري. نرجع معكم دابا. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم لا بارتي تاع الفاكتوريزاسيون والبارتي تاع طابلو سين تاع ترينوم ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. نرجع معكم دابا ليكزرسيس. دونك ليكزرسيس فيه جوج تاع لي كيسيون. نبدا بلا بروميير كيسيون. قالوا لنا résoudre dans R l'équation E suivante. مزيان. دونك الا رديتو معايا البال هذيك ايكواسيون دو سكوند دوغري ياك. دونك شنو غنديرو هنا؟ غنمشيو نديرو دلتا. دونك اول حاجه ندير ريزولفون الهدف من لا كيسيون. ريزولفون dans R l'équation E liée et x au carré plus 3. ردوا معايا البال الفاريابل هنا x كبيره ماشي x صغيره عافاكم كاع زيرو. دونك اول حاجه on a a égale b égale c égale. دونك هنايا بغيت نحسب الديسكريمينون. دونك اشنو خصني ا و بي و سي. الا رديتو معايا البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، كتكتب على هاد الشكل هذا ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. شنو هو ا؟ لا هو الكويفيسيون تاع اكس او كاري. شنو هو الكويفيسيون هنايا؟ هنا ما كاين والو ياك، الكويفيسيون هو واحد. شنو هو بي؟ بي شنو كيمثل هنا؟ هو الكويفيسيون تاع اكس. شنو هو الكويفيسيون تاع اكس هنا؟ هو بلس 3 اللي هي 3. وشنو هو داك سي؟ هو المونوم كونستونت ولا المونوم دو دوغري زيرو اللي هو في هاد الحاله موان 28. اي الدلتا اللي هو لو ديسكريمينون ايتيغال شنو؟ بي كاري موان 4 اس. غنمشي نحسب. دوك عطاتنا 3 او كاري موان 4. سمحوا لي عفاكم. موان 4 فوا ا. شنو هي ا؟ ا هي 1 فوا سي اللي هي موان 28. مزيان. دوك هنايا غنعاونو في الكالكول. دونك 3 او كاري عطاتنا 9 موان. دونك شوفوا معايا الموان مع الموان عطاتنا بلس. مزيان. وغتعطينا 4 فوا 28 اللي هي 112. إلا زدناها 9 غادي تولي 121. مزيان. إلا رديتو معايا البال ديك 121 راه كاري بارفي. إلا رديتو معايا البال هاد ديسكريمون راه ستريكتومون بوزيتيف. ملي كيكون ديسكريمينون ستريكتومون بوزيتيف دونك ليكواسيون او تاع هنا في سميتها او غتكون ادمي دو سوليسيون بلا ما نقول اكس 1 اكس 2. شوفوا تبعوا معايا شنو غنكتب. غنكتب هنا الور يلا دونك x au carré plus 3x moins 28 égale à 0 فوقاش سي اي سولمون سي. سي سولمون سي إلا كان x كيساوي الحل الأولاني و x كتساوي لا فالور الثانية. هنا شنو هما لي سوليسيون؟ هما هادو موان بي موان راسين ديال على دوزا والحل الآخر هو موان بي بلس. نبدا بداك اللي فيه بلس. دوك عطاتينا موان بي بلس الراسين تاع دلتا على 2 فوا ا. وهنا غتعطينا موان بي موان راسين تاع دلتا كلشي على 2 ا. نشوفكم كيبان لكم. دونك سي اي سولمون سي اكس ايكال. شوف معايا عندي هنا كرونت اكس درت هنا كرونت اكس. مزيان. غنمشي نعوض دابا. دونك موان بي هي موان 3 بلس الراسين كاري تاع 121 هي 11 سور 2 اللي هي 2 فوا 1 راه هي 2. واخا نكتبها ماشي مشكل. و اكس ايكال عطاتينا موان بي هي موان 3 موان الراسين تاع 121 اللي هي 11 على 2 فوا 1 سي سولمونس. دونك هنا 11 موان 3 غتعطينا هي 8 على 2 و x égal
دونك 8 sur 2 عطينا 4. مزيان. الوغ شوفوا معايا غنكتب واحد هادشي كامل اللي درت غندير ليه الخلاصه. شوفوا معايا اكس او كاري بلس 3 اكس موان 28 هادي كتساوي 0 فوقاش سي اي سولمون سي. الا كان داك الفاريابل كرونت اكس كيساوي 4 و داك الفاريابل كرونت اكس كيساوي موان 7. مزيان. غادي نأطر هادي مزيان حيت هادي هي الحل تاع لا دوزيام كيستيون. مزيان. بويسكو في لا كيستيون قالوا لي غيسود غنقول هنا بار سويت l'ensemble de solutions de cette équation. ملي كنقول ايكواسيون كنقصد هادي دون ار تيكال شنو لقينا جوج تاع لي سوليوشن اللي هي 4 و موان 7. دونك هاد لونسومبل دو سوليوشن فيها جوج تاع لي زيليمون 4 و موان 7. مزيان. غنخلي هاد الورقه هادي وغناخد ورقه اخرى. نمشي معكم دابا لا دوزيام كيستيون. قالوا لنا اون ديدوير لي سوليوشن، قالوا لنا غير اون ديدوير. دونك غادي نستعمل لا بروميير كيستيون، غادي نستعمل هادشي واللي مهم كهادشي كامل هو هادشي اللي اثرت هنايا. مزيان. خليو هادشي كنحتاجو. نمشي لديك ليكواسيون او ان لا ريبونس تاعها غنسميه بتيتا. دونك شنو هو الهدف من هنا؟ هو ريزولوسيون ريزولفون دون ار. شنو هي ليكواسيون؟ ليكواسيون 1 شنو هي اكس او كاري موان 3 اكس موان 28 ايكال 0. كون جاتك هاد لا كيسيون بوحدها معنى اخر ما قالش لك اون ديدوي غتمشي دير دلتا، دير دلتا نيشان. دابا شنو قالوا لي؟ الا رديتو معايا البال هاد ليكواسيون هادي واش هي هادي؟ شوف هنا عندي اكس كاري، هنا عندي موان 28، ولكن شوفوا معايا عندي هنا موان 3 اكس وعندي هنا بلس 3 اكس. دونك هاد ليكواسيون راه ماشي هي هادي. مزيان. حيت ما كاين لاش يعاودوا لنا نفس ليكواسيون غير نضيعوا الوقت وصافي. مزيان. دابا كيفاش غندير نلقى لي سوليوشن تاع هاد ليكواسيون؟ اون اوتيليزون لا بروميير كيسيون. يلاه سمعوا معايا. دابا شنو عندي هنا؟ عندي اكس او كاري موان 3 اكس موان 28 ايكال 0. دابا هاد ليكواسيون هادي باش نستعمل هادي خصني نكتبها على هاد الشكل هذا. دابا هادي خصني نكتبها على هاد الشكل، خصني نكتبها على شكل شي حاجه او كاري بلس 3 فوا شي حاجه موان 28. مزيان. دابا خصني ديك اكس ما عرفتش ديك الحاجه اكس شنو هي في هاد الحاله. منين غتجيبها؟ اشنو هي اكس هنايا؟ شنو هي اكس؟ هو الكويفيسيون تاع 3. انا قلبت شويه الامور. انا هو داكشي فاش مضروبه 3 هنا، فاش مضروبه 3 هنا 3 راها مضروبه في موان اكس. مزيان. دونك هاد اكس كبيره عندي في هاد الحاله راه هي موان بتيت اكس موان 28 ها هي ايكال 0. ولكن شوف شنو عندنا، راه داكشي فاش مضروبه اكس هو اللي عندي هنا او كاري. دابا السؤال واش موان اكس لو تو او كاري واش كتساوي اكس او كاري؟ وي هذا راه صحيحه. دونك هاد ليكواسيون هادي غنكتبها بحال هكا، غادي نكتبها بحال هكا، غنكتبها هي موان اكس او كاري بلس 3 في موان اكس موان 28. دابا هنا رجعت هاد ليكواسيون هادي رجعتها كتكتب على هاد الشكل. اشنا هي كرونت اكس عندي في هاد الحاله؟ هي موان بتيت اكس في هاد الحاله. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ياك شوفوا دابا كيفاش غندير الريداكسيون تاع الجواب. اون اكس او كاري موان 3 اكس موان 28 ايكال 0 فوقاش سي سولمون سي. شنو قلنا غنديرو؟ غنكتبها على هاد الشكل. موان عطاتينا موان اكس او كاري، موان اكس او كاري راه هي اكس او كاري، هادي خصكم تكونوا عارفينها حيت موان زان او كاري هي 1 و اكس او كاري هي. مزيان. بلس 3 في موان اكس
موان 28 إيكالا 0. شنو غندير هنايا باش نلقى هادي، باش نستعمل هادي؟ غنمشي هنايا وغندير شونجمون دو فاريابل، غندير واحد شونجمون دو فاريابل. غادي غندير هنا اون بوز ولا بوزون، اون بوز غادي نوضع اكس كبيره هي شنو؟ هي موان بتيت اكس. دونك اش غتولي هادي سي؟ نكمل على هاد سي سون سي. غنوضع فيما لقيت موان اكس صغيره غادي نعوضها باكس كبيره. دونك هنا رجعت لهادي. دابا شوفوا معايا، هادي فوقاش كتساوي زيرو؟ فوقاش هادي كتساوي زيرو؟ ملي تكون اكس كبيره كتساوي 4 و اكس كبيره كتساوي موان 6. دونك غادي نطبق هادشي اللي لقيت هنا. هادي كتساوي زيرو فوقاش سي سولمون سي، حيت هادي راه هي هادي. دابا اش لاحظتوا شنو درت؟ مشيت لهادي كتبتها على هاد الشكل هذا، عرفت شنو هي كرونت اكس في هاد الحاله؟ هي موان بتيت اكس. دابا فوقاش هادي كتساوي زيرو؟ ملي يكون كرونت اكس نطبقها. إلا كانت إكس كبيرة كتساوي 4 و إكس كبيرة كتساوي موان 7. هنايا ماشي غنقول دونك لو سوليسيون هي 4 و موان 7. على شنو هو لانكونيو هنايا؟ راه ماشي هو إكس، ماشي هو كرونت إكس، راه هو بتيت إكس. دونك دابا ملي لقيت كرونت إكس غنرجع دابا الشونجمون دو فاريابل اللي درت في الأول. أشنو هي كرونت إكس؟ راه هي موان إكس صغيرة. دونك موان إكس صغيرة كتساوي 4 و هاد كرونت إكس راه درتها غير طريق باش في الاخر نوصل لموان اكس، باش نعرف شنو هي شحال كتساوي موان اكس. و موان اكس كتساوي موان 7. دونك سي سولمون سي غتعطينا هنا بتيت اكس كتساوي موان 4. هاد الموا غتمشي لهاد الجي وهنا كاينه الموا هما غتضطر غتبقى لنا اكس كتساوي 7. دابا لقيت بتيت سيك غنقول هنايا دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار دو سيت ايكواسيون. هاد لونسومبل هادي شحال فيها من ليمون؟ فيها جوج اللي هما موان 4 و 7. ديما ملي يعطيك شي ايكواسيون بحال هكا ويقول لك اون ديدويغ لو سوليسيون وفايد درتي واحد ليكواسيون، حاول هاد ليكواسيون هادي حاول تهزها وحاول تكتبها على داك الشكل تاع ليكواسيون الاولانيه بحال كيما درنا حنا دابا، كتبناها على هاد الشكل هذا. مزيان، نمشي معكم دابا بتيت بي. غناخد لا سوليسيون تاع ليكواسيون الثانيه غنسميها بتيت بي. مزيان، شنو غندير هنا؟ ريزولفون دون ار. ديما كنقلب على لي زيكس كي سون دي ريال واللي كيفيريفيو ديك ليكواسيون اللي معطيه. ليكواسيون في هاد الحاله هي او 2 اللي هي اكس على بيسونس 4 بلس 3 اكس كاري موان 28 ايكالا 0. الا رديتو معايا البال هادي ايكواسيون دو دوغري 4. مزيان، ناخد عاوتاني هاد الورقه هادي الورقه. غنمشي لهاد ليكواسيون اللي معطيه اللي هي اكس على بيسونس 4 بلس 3 اكس كاري موان 28 ايكالا 0. دابا شنو خصني ندير؟ خصني نهز هاد ليكواسيون وخصني نكتبها على داك الشكل ليكواسيون الاولانيه. من الاخر خصني كرونت اكس. منين غنجبد كرونت اكس؟ هنايا اشنو كتمثل كرونت اكس؟ هو داك الشيء فاش مضروبه بلس 3. هنا فاش مضروبه بلس 3 مضروبه في اكس كاري. دونك اشني خص يكون عندي هنا؟ خص يكون عندي اكس او كاري لو تو او كاري. ولا لاحظوا معايا راه اكس او كاري لا بيسونس 4 راه ما هي الا اكس او كاري لو تو او كاري بلس 3 فوا اكس او كاري موان 28. دونك الا رديتو البال هادي راه كتكتب على هاد الشكل هذا، شنو هي اكس كبيره؟ شنو هي اكس كبيره؟ هنا الكويفيسيون تاع 3. شنو هي الكويفيسيون تاع 3؟ راه هي اكس كاري. مزيان، دونك اش غندير هنا؟ اون x à la puissance 4 plus 3x carré moins 28 égale à 0. فوقاش سي سولمون سي. شنو غندير؟ غنمشي لديك x à la puissance 4 غنكتبها هي x au carré tout au carré plus 3 fois x au carré moins 28 le tout égale à 0. شنو غندير دابا؟ غندير بوزون ولا اون بوز ولا شي حاجه بحال هكا. بوزون غنوضعو اكس كبيره هي اكس او كاري الصغيره ولا بتيت اكس او كاري. دوك اش غنلقى هنايا؟
غنلقى فيما لقيت اكس او كاري دابا غنعوضها باكس كبيره، دابا كتعطينا اكس كبيره او كاري بلس 3 اكس موان 28 يلا 0. نتمناش يكون مفهوم واضح. دابا فوقاش هادي كتساوي 0 كتساوي 0 سي سولمون سي الا كان اكس كيساوي 4 و اكس ايكالا موان 7. دوك غنلقى اكس ايكالا كرونت اكس كتساوي 4. ها منين جبت هادشي راه قلت لكم قبيله غنأطر هذا علاش لان هذه هي اللي غنبقى نستعمل ديما. و كرونت اكس كتساوي شحال موان 7. مزيان. دابا لقيت كرونت اكس دونك شحال شنو هي كرونت اكس راه هي بتيت اكس او كاري. مزيان. شوفوا معايا راه ديما شي حاجه او كاري كتكون بوزيتيف، ديما شي حاجه او كاري كتكون بوزيتيف، وهنا عطاتني اكس او كاري كتساوي شي حاجه نيجاتيف. دونك هذه ما تبقاش تكتبها، راه ما يمكنش هذه تكون صحيحه دون اخ في هاد لونسومبل هذه راه غلطه. دونك بلا ما تبقى تكتبها، ما قلتلكش ضرب عليها، غير ما تكتبهاش. ملي غدوز لهاد سي سولمون سي اللي من بعد اش غدير؟ ما تكتبهاش، ما تديهاش فيها، راه غلطه بغاتها تلفك. دوك غنحط هنا هادي صافي ما تكتبهاش، ديرها بحال ما كايناش. يلا شنو غندير هنا باش نلقى اكس صغيره؟ غندخل الراسين كاري ياك، نسى هذيك راه غلطه. الراسين تاع اكس او كاري غتعطينا لا فالور ابسولو عافاكم ماشي اكس، ها هي اللي كتساوي اكس، هذه كتساوي اكس. ولكن الا كانت عندك ردوا البال هنا راه عندي الراسين كاري ودخلت او كاري، هنا العكس راه عندي او كاري ودخلت الراسين كاري. هذه كتساوي ديما لا فالور ابسولو، هذه كتساوي اكس. شنو هو الراسين تاع 4؟ هي 2. دونك سي سولمون سي دابخي لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو غتعطينا اكس ايكالا 2 و اكس ايكالا موان 2. ولا ما عجبتكش الطريقه رجع عاد كات لهاد الجي، هادي كات كتبها على هاد شكلها، كتبها على شكل اكس او كاري موان 2 او كاري. هاد الكات ملي غتجي على الجي غتكتبها على 2 او كاري، وغادي دير ايدونتيتي روماركابل غتعطيك اكس موان 2 لو تو فاكتور تاع اكس بلس 2 ايكالا 0. غتلقى اكس ايكالا 2 و اكس ايكالا موان 2. من اخرى تلقى هادي ايكالا 0 وهادي ايكالا 0. ولا دير غتلقى لي ميم سوليسيون غير ما ديك انا غنطبق لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولو. عندي لا فالور ابسولو تاع شي حاجه كتساوي واحد الاخ، غير شنو هو الشرط على هذا الاخ؟ خص يكون بوزيتيف. دابا جوج راه بوزيتيف، دوك اش يعني داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو كيساوي هاد 2 ولا داكشي اللي وصل لا فالور ابسولو كيساوي موان 2. دوك غنزيد هنا واحد السطر هنا، سمحوا لي الا تعنكيش هنايا. غنكتب لونسومبل سوليسيون دون ار دو سيت ايكواسيون. هاد لونسومبل ها هي اونسومبل، شحال فيها من سوليسيون؟ فيها جوج اللي هي 2 و موان 2. ولكن افترضوا معايا كون كانت هنا ماشي موان 7، كون كانت 7. دوك بنفس الطريقه غتلقى اكس كيساوي الراسين كاري تاع 7 و اكس كيساوي موان راسين. من اخر غيولي عندك في ديك الحاله 4. هاد الحاله مزيانه خرجت لنا ما يمكنش. دونك تهنينا، نتمنى هادشي يكون فهم واضح. نمشي معكم دابا ليكواسيون 3. غادي نسمي ريداكسيون ولا جواب غنسميه بتيت سي. دونك ريزولفون دون ار ونحط ليكواسيون. مزيان. اعتبروا معايا دابا عندنا ليكواسيون هي هادي اكس موان 3 الراسين كاري تاع اكس موان 28 ايكالا 0. دابا خصنا اشنا هي كرونت اكس. شنو هي كرونت اكس باش تولي تكتب على هذا الشكل هذا؟ بغينا دابا هادي نكتبوها على هذا الشكل هذا. اشنا هي كرونت اكس؟ شحال كتساوي هاد كرونت اكس؟ ما عرفناش. اشنو كتمثل هنا كرونت اكس؟ هو داك الشيء فاش مضروبه 3. مزيان. هنا فاش مضروبه 3 ردوا البال شنو هي كرونت اكس؟ ماشي داك الشيء فاش مضروبه ناقص 3. عندكم شي واحد يمشي ياخذ اكس هي هادي ياخذ كرونت اكس. لا شوف راه كرونت اكس هي داك الشيء فاش مضروبه زائد 3 ماشي ناقص 3. دونك هاد الناقص خصها تدخل لنا. دونك هادي غتولي اكس بلس 3 في موان راسين كاري دو اكس موان 28 ايكالا 0. دونك شنو هي هاد اكس؟ راه هو الكويفيسيون تاع 3، هو داك الشيء فاش مضروبه 3. دابا السؤال اش خص يكون هنايا؟ خص تكون هنا اكس او كاري.
قلت لكم دابا غناخدو كرونت اكس هي موان الراسين كاري تاع اكس لو تو او كاري. وشحال كتساوي هادي؟ موان زان او كاري راه هي ان. وشنا هي الراسين دو اكس او كاري راه هي اكس. دوكا تعطينا هي اكس راه هي هادي. مزيان دونك متبناش يكونفون. دونك اون اكس موان 3 الراسين كاري دو اكس موان 28 ايكال 0 سي اي سولمون سي. يلا شنو غندير دابا؟ هادي اكس هادي غادي نمشي نرجعها هي موا الراسين كاري ديال اكس او كاري. راه صحيحه هادي اكس راه كتساوي موا الراسين كاري ديال اكس لو تو او كاري. مزيان بلوس 3 موا الراسين كاري دو اكس موا 28. هاد موا 28 ها هي. فيريفي واش هادشي صحيح. غتفيريفي غتلقاه راه صحيح. دونك سي سولمون سي. شنو غندير دابا؟ غادي نوضعو كرونت اكس هي شنو؟ هي موا الراسين كاري تاع بتيت اكس. واش غنلقى هنايا؟ غنلقى هي اكس او كاري بلوس 3 كرونت اكس موان 28 ايكال 0 سي سولمون سي. دابا فوقاش هادي كتساوي 0؟ كتساوي 0 ملي يكون اكس كيساوي 4 و اكس كيساوي موان 7. مزيان. يلا غنمشي نعوض اكس بداكشي اللي كتساوي هي موا الراسين كاري تاع بتيت اكس ايكال 4 و موا الراسين كاري تاع بتيت اكس ايكال موان 7. غتعطينا هادي بان الراسين كاري تاع اكس ايكال موان 4 و غتعطينا بان الراسين كاري تاع بتيت اكس هنا غتمشي هاد الموا مع هاد الموا تبقى لنا 7 سي سولمون سي. بنفس الطريقه ردو معايا ديما شي حاجه او كاري راه كتكون بوزيتيف وديما الراسين تاع شي حاجه حتى هي راه كتكون بوزيتيف. عندي دابا الراسين تاع اكس كيساوي موان 4 هادي ما يمكنش. دونك ديرها بحال ما كايناش. دوك واش عطاتينا جماعه حيت كاينه هنا او غتبقى هادشي. كون كانت هنا اي حيد كلشي صافي غتقول لونسومبل فيد. حيت هنا كاينه او خلي داكشي الاخر. دوك غتبقى لنا الراسين دو اكس ايكالا 7. انا بغيت اكس اش غندير؟ غنرفع او كاري غتعطيني الراسين تاع بتيت اكس لو تو او كاري كتساوي 7 او كاري. مزيان دونك سي سولمون سي. هنا واش غندير لا فالور ابسولي ولا لا؟ لا ما غاديش ندير لا فالور ابسولي لان اصلا اكس خص يكون بوزيتيف. نورمالمون هنايا خصني ندير ريزولفون دون ار بلس لان هاد اكس هذا ما يمكنش يكون نيجاتيف. مزيان دونك شحال كتساوي هادي؟ ها انا شنو قلت لكم قبيله؟ راه عندي الراسين كاري ودخلت او كاري. دونك غتعطينا بتيت اكس ماشي لا فالور ابسولي. فوقاش كتكون لا فالور ابسولي؟ ملي كيكون او كاري لداخل ماشي برا. دونك هادي غتعطينا بتيت اكس كتساوي 49. دونك هنا ولا بارسويت ولا شي حاجه بحال هكا كتب لي عجبك. اشنو لونسومبل دو سوليسيون نقدر ندير دون ار وإلا بغيت نبريسيزي لا ريبونس غندير دون ار بلس لان هاد الاكس هذا ما يمكنش يكون نيجاتيف. يتيكال شنو هاد لونسومبل شحال فيها من سوليسيون ولا شحال فيها من اليمون واحد. مزيان كيما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم هاد لا بارتي بتيت سي. وفي لي فيديو اللي جايين غنحاول نبدا معكم في لا فاكتوريزاسيون وفي طابلو سين تاع الترينوم. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.